فيلم انفصالي، انه هذا البشر لا كذاب، ممثل دي يمثل، دي يبيع دور حتى يصعد ترند. لا والله. بشكل مفاجئ أعلنت الماكيرة سارة انفصالها عن زوجها عمر، حيث نشرت الخبر في ساعات متأخرة من صباح اليوم عبر حساباتها على مواقع التواصل الاجتماعي. وأوضحت سارة أن سبب الانفصال هو عدم التفاهم بين الطرفين، مشيرة إلى أن الانفصال أفضل من العيش في وهم حسب تعبيرها. دعونا نشاهد. نزلت ask حاليا انه بخصوص موضوع انفصالي. حبايبي، هواي ناس دخلولي يسألوني شنو السبب. ماكو اي سبب، ماكو كان اتفاق بالموضوع، وأمانة الله كان هو انه علاقة وحب وزواج وكل شيء كان حقيقي، ما كان اي تمثيل اكو بالموضوع. تمام، والله العلي العظيم بالقرآن كان اكو حب واتفاق وعلاقة وزواج وكذا، بس مرات يعني احنا ما نتفق، عادي. وايد بنات يحبون يتزوجون، يصادقون ويعاشرون وما يتفقون، عادي. والنهاية هو قسم ونصيب. تمام، ربك يكتب لك هذا الشخص أو يكتب المراتب أو ما شفت منه شيء مو زين. وأنا اليوم دا أعلن عن هذا الموضوع لأنه هواية أسئلة تجيني: وين هذا الشخص؟ وين هذا الشخص؟ وين هذا الشخص؟ موجود والحمد لله وبخير. وأني اللي حاب أقوله إنه تم انفصالي، وأنا إنسانة حاليا أتمنى التوفيق لهذا الشخص وأتمنى له الخير والصحة والعافية، وربي إن شاء الله أشوف بأحسن المراتب. ما شفت منه شيء مو زين، وأنا أحبكم. كافي، ولا تضلون تدزون. مو كل الناس اللي أشوفهم بال social media إنهم ممكن يكونوا متفقين، أو من الممكن يكونون إنه هم مرتبين لهذا الموضوع. ليش ممكن كان يمثل؟ مو مستحيل يمثل سنة كاملة، مستحيل يمثل سنة كاملة، مستحيل أقدر أمثل عليكم سنة كاملة. تمام، بس إنه هذا الشخص إنه ممكن أنت ما تتفق وياه. هواي ناس حبت وعاشت وصادقت وسنين من العمر راحت. تمام، ممكن احنا نتخيل ان الموضوع عادي. ليش انه احنا نخلي براسنا انه هذا الموضوع مو عادي، انه هذا البشر لا كذاب، ممثل دي يمثل، دي يبيع دور حتى يصعد ترند؟ لا والله والقرآن ما احب الترند، وما اريد اصعد ترند، ولا ببالي اصعد ترند. تعرف ليش؟ لان الترند فاشل. الترند يصعدك فترة وينزلك، يصعدك فترة وينزلك، ويصعدك بمحتوى سلبي، ويصعدك بمحتوى خايس مع احترامي لك، ويصعدك بمحتوى جايف، ويصعدك بمحتوى ما منه فايدة. تمام، لا، أنا أحب أصعد بمحتوى محترم، محتوى يحبني ويحترمني ويقدرني، وين ما أروح أنا لي احترامي الخاص. ما أحب أصعد بمحتوى cheap. okay baby، اللي حاب أقول للناس كلها إنه أنا أحبكم وأنا أعزكم وأنا أقدركم، وأنتوا أهلي وأنتوا ناسي وأنتوا اللي سويتوني. اليوم من اجي انه انا احكي لكم كل شيء. اذا تسالوني هواي بالتعليقات، مسجات، كميه المسجات والتعليقات كلش كبيره كانت: وين هذا الشخص؟ هذا الشخص موجود، بس انه اني خلاص ما تم الاتفاق. عادي، هواي ناس ما يتفقون وينفصلون، يحبون، يصادقون، يعاشرون، عادي. هذا اول انفصال لي، وانا احبكم واعزكم. كافي وصلنا over، bye.